هنروح لكرة الطائرة ناشئين تحت 15 سنة، لعبوا خميس جمعة سبت 3 مباريات لبطولة الجمهورية. فزنا ببطولة الجمهورية. طبعا الفريق بقيادة الكابتن نشأت طلعت، الحقيقة الفريق أدى أداء جيد جدا. كانت المباراة النهائية ما كانتش آخر مباراة أو مباراة الحسم، كانت مباراة الزمالك كانت يوم الجمعة وفزنا 3-1، إنما مباراة الخميس كانت مع وادي دجلة فزنا 3-0، ويوم السبت كانت مع سموحة فزنا أيضا 3-0. كاميرا الابطال كانت مع لعبتنا في ماتش الزمالك واللي كان بمثابه نهائي مبكر، وقدرنا اننا نحسم لينا الفوز. نتفرج على التقييد وارجع لحضراتكم تاني. طبعا بشكر ربنا سبحانه وتعالى على المكسب الجميل ده، وبشكر لاعيبتي وبشكر الجهاز دكتور وجيه وكابتن احمد زكريا. الحمد لله هم بس اطمنوا للماتش شويه، فحصل زي حاله استرخاء كده، فربنا كرمنا لعيبتي قدرت ترجع تاني، والحمد لله كسبنا الماتش، وان شاء الله بنسبه 90% البطوله في الاهلي باذن الله وكاس في الاهلي. هم عشان اجهاد بس من امبارح 3 ماتشات ورا بعض، فدي بتبقى اجهاد على اللعيب. هم امبارح الحمد لله ربنا كرمنا 3-0 مع دجله، والنهارده مع الزمالك، وطبعا دي بطوله لوحدها. طبعا النادي الاهلي معودنا، الزمالك دي بطوله لوحدها، وربنا يكرمنا. برضو عندنا ماتش بكره مع سموحه ان شاء الله نكسب ونتوج بالكاس باذن الله. كابتن احمد زكريا والدكتور وجيه طبعا كانوا واقفين في ظهر الواحد، فربنا كرمنا ان احنا عرفنا نحط برنامج كويس بحيث ان اللعيبه تفضل واقفه على رجليها لغايه اخر ماتش باذن الله. طبعا اللعيبه لسه صغيره ما تعرفش يعني ايه ماتش الزمالك او ما يعني ايه ماتش اهلي وزمالك. ماتش اهلي وزمالك بالنسبه للنادي الاهلي دي بطوله لوحدها. احنا من صغرنا متربيين في النادي الاهلي وعارفين يعني ايه ماتش اهلي وزمالك. فرحه في وسطهم بالطريقه ديت، طبعا الولاد كانوا مستعدين للماتش. الحمد لله ربنا كرمنا. الحمد لله احنا يعني ادينا حلو قوي، وكنا رجاله وقد المسؤوليه. كنا كسبانين 2-0، والشوط بس ده يعني سوء توفيق، يعني احنا كنا ممكن نكسب 3-0، بس الحمد لله يعني خدنا الشوط اللي بعديه كسبنا 3-1، وكنا رجاله وقد المسؤوليه. الحمد لله ربنا كرمنا. احنا كنا مستعدين، عاملين عليهم سكاوتنج، عارفين الفرقه دي بتشتغل ازاي، بتضرب ازاي، وبيساعدنا برده بالروح، وان احنا قبل كده برده كنا محملين جامد عشان الماتشات المهمه دي. احنا ان شاء الله عندنا بكره ماتش النهائي ضد سموحه، ان شاء الله باذن الله نكسب وخلاص نبقى توجنا بطوله الجمهوريه ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله بكره احنا محتاجين بس نريح عشان نلعب 3 ماتشات كتير ورا بعض، فلازم نريح ونعمل استرتشات كويس. فالراحه هتبقى اهم حاجه، ان احنا بكره ان شاء الله نلعب ماتش كويس ونكسب البطوله باذن الله. احنا الحمد لله ذاكرنا واجتهدنا وربنا وفقنا في الماتش. هو بس يمكن الشوط الثالث علشان استهترنا وقلنا احنا كسبنا، بس يعني جابونا، بس احنا الحمد لله الجيم الرابع جبناهم، علينا عليهم وما جابونا. يعني فرقه الزمالك فرقه محترمه، والحمد لله بس احنا كسبناها. احنا ربنا عارف في نيتنا. هو طبعا في فتنس عالي، يعني اللياقه البدنيه لازم تكون اهم حاجه عشان 3 ماتشات 3 ايام ورا بعض. والحمد لله احنا يعتبر كسبنا الزمالك، فاضل لنا ماتش واحد. احنا لحد دلوقتي يعني مش تعبانين قوي، بس ان شاء الله مش هنستهتر بكره وربنا يوفقنا. احنا الحمد لله يعتبر واخدين مركز محترم، وسموحه احنا كسبناها اصلا قبل كده في الدور اللي قبل النهائي ده 3-0، وان شاء الله ربنا يوفقنا عليها بكره. كابتن نشأت عارف ان احنا رجاله طبعا، وكل يوم بيفكرنا اول باول، وفي تعليمات معينه بيعملوا سكاونتنج على كل فرقه قبل ما نلعبها، وبنعمل اجتماع اصلا قبل الماتش قبلها بساعه، بيقول لنا الخطه المعينه، والحمد لله قدرنا ننفذها في الماتش وربنا وفقنا. الحمد لله احنا عملنا استرتشات بعد الماتش، وبكره هنكون قبليها هنا بساعه برضه هناخد نفس الخطه على نفس الفرقه، وزي ما قلت لحضرتك اللي احنا لعبنا سموحه دي قبل كده وعارفين هي بتلعب ازاي، وان شاء الله ربنا يوفقنا 3-0 زي ما كسبناها قبل كده. الحمد لله طبعا كان ماتش صعب جدا، اصعب ماتش عندنا في البطوله، بس الحمد لله امبارح كنا بنلعب بحماس وروح ضد دجله وكسبناهم 3-0. الحمد لله كنا حاطين تركيزنا كله على ماتش الزمالك اللي هو النهارده. الحمد لله كان اول شوط وثاني شوط كنا كل تركيزنا. الشوط الثالث استخفنا بيه شويه يعني علشان كنا كسبين 2-0، بس الحمد لله يعني الشوط اللي ما خسرناه. الشوط الرابع نزلنا عرفنا بقى ان احنا فاضل شوط على البطوله ان شاء الله. ماتش بكره طبعا احنا لسه ما خدناش البطوله، بس ماتش بكره برده صعب، بس الحمد لله يعني قدرنا نكسب الزمالك 3-1. ده اصعب ماتش بقى لنا سيزون، يعني اطول سيزون اتمرنا فيه.
مجهودكم مش هيروح على الفاضي، خلينا نخلص من بدري الحمد لله، ونزلنا وطبقنا اللي هو قال لنا عليه الحمد لله. البطوله وقفت، كان عندنا يعني دورين في الجمهوريه، دور اللي هو الثمانيه ودور النهائي. كنا ماشيين كويس قوي في الاول، جت وقفنا، مستوانا طبعا قل شويه مع الاصابات. الحمد لله قدرنا لما عرفنا ان فاضل شهر على البطوله ترجع، مش مهم المجهود وكل حاجه، المهم البطوله ان شاء الله، يعني احسن حاجه الكاس. واحنا طبعا فرقه الحمد لله، كابتن الفريق حمزه الصافي الحمد لله يعني فرقه كويسه.